نقولوا سمانه بلا connexion بزاف علينا. علاش قالكم ولدكم ونسيتكم؟ علاش قالكم غير نتوما وهما دو كونجيات وانا ما نديش congé؟ انا ماشي connexion، انا ماشي بنادم، انا ما نحش ندي ال congé وندي سمانه. واللي ما عجبوش الحال، الصورة معمر الجزائر كاع حيطان. كيفاش الناس complet يدو congé تاع شهر، هذا بحر، هذا piscine، هادو خيوط وهادو جلود و normal. انا سمانه عديتوها فيا وكل امه ما نباش. راني نجيكم غير من الليل لليل، راني نجيكم من بال نطلع عليكم اذا راكم بخير، اذا كليتو واذا شربتو بصحتي ماشي تاع خير. اما انا نقول لكم هاد المرة son retour، جيبوا الباك ما تجيبوش الباك ما يهمنيش. هاد المرة سبه وسبيبه، الطلاق والطلاق والطلاق. شوفوا، ما قلت لكم ندخل نسال معاكم في البلاد، ما طولت معاكم، ما قصرت معاكم. demandé ت سمانه تاع congé. يا ربي ريح مخي، ريح مخي. واذا حد تسقسوني نواظر مين شريتهم، la page راهي باينه، لافون ستور. انا طاقينهم من لهنا، اللي شرا شرا واللي ما شراش لا شرا. خلاص تاعنا والشهريه قليله، قلنا معليش ميزيريا وتحيا l'Algérie. espace ما كاش والحالة ضيقه والفوحه، قلنا كيف كيف معليش يا ربي فرج. الحالة ثقيلة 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 بزاف ثقيله، قلنا معليش يجي نهار وربي يفرج. les câbles مقطعين ومعضوضين ومسروقين ونصهم ما كاش، قلنا معليش تخدموا من هبه ودبه، قلنا معليش. موحوا يا عجبه، موحوا موحوا، تخدموا عندكم لهنا. وكي الحق ال congé تاعي ما عجبكمش الحال، نقول لكم اللي ما عجبوش الحال يبدل البلاد.